الحمد لله على جزيل نواله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله. أما بعد، رئيس الحفلة الموقر وأساتذتي وإخوتي الكرام، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: ولد الهدى والكائنات ضياء. أيها الإخوات، كان العرب قبل بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين فيما بينهم، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، يقتتلون على شيء تافه إلى أمر بعيد، يعبدون الأصنام والأوثان، يسجدون لها التي كانوا ينحتونها بأيديهم، ويقدمون التضحيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبون من أموالهم. أيها الإخوان، بالجملة كانت الأمة العربية في عريقة الأوهام والتقاليد الشرعية، وكذلك كان شأن الذين يقطنون في البلاد الأخرى لا صلة لهم بالأديان السماوية وكتب الإلهية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسله، وكانت الأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد ألا يعرفها قائدها الأول السالم، وما كان يسود في ذلك الوقت على جميع طبقات المجتمع إلا الكبر والنخوة والقلاءة والمجون والانهيار الخلقي، وكانت نظم الحكومات متشددة غير مرتبة يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام والحق والباطل. ومن هذه العوامل الأساسية كانوا يواجهون الصعاب والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد من يصلح أعمالهم الفاسدة. أيها المستمعون الكرام، في ذلك الوقت العصيب اقتضت حكمة الله ومشيئته أن تنقذهم من الغواية والضلالة وترشد إلى الهداية والسعادة، ومن أجل ذلك بعث خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله الأمين ليأخذ يد الإنسان الداهية الحائرة ويمنحه العافية والسلامة والهدوء والطمأنينة، سكونها العريقة في الأمواج الآتية من الظلم والعصيان إلى شاة العدل والطاعة والإيمان. ولم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما بأمر الله الذي أنزل إليه، ويدعوهم توحيد الرب ويجادلهم بالذي أحسن من البراهين والهجج، صابر على كل معاناة ومتحملا للمكروه، حتى إذا ظهرت البينات الباب وظهرت الآيات أبصارهم، ولم تمتنع القلوب من المعرفة بدون تصديق، ولم تجد العقول سبيلا إلى دفع حقه، فاعتنقوا الإسلام وآمنوا بالله كما هو بصفاته وجميع أحكامه، ودخل الإسلام في نفوسهم وامتزج بلحومهم ودمائهم واستقر في أعماق قلوبهم. هكذا أصبح المتحاربون متحابين وأمسى الأعداء أصدقاء. أيها الحاضرون الكرام، وقد صورهم الله في القرآن الكريم ومن عليهم بالإسلام فقال: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، إذ كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. أنزل الملة الإسلامية إن أردنا الخروج والتفلت في هذه الزمان من الأزمات المتنوعة ومن الذل والهوان ومن الاستكانة والمهانة والعبودية للإنسان التي أحاطت بنا من كل جانب ومن ضيق الدنيا إلى ساقها. وإن أردنا أن نعيش حياة الحرية الكاملة وحياة العفة والأمانة والعفاف وحياة العز والكرامة والسعادة والنجابة، إذا لا بد لنا أن نرجو إلى الله ونتوب إليه توبة نصوحا ونعتصم بحبل الله المتين ونتمسك بشريعة الغرائز ونعز علينا بالنواجذ كي تفتح علينا المنافذ من نور الإله وينبشق الصبح الصادق من ظلال الغاسق وينقشي سهالة الأسماك وكي يستذل النوع البشري
يحيي تحت شجرة الإسلامية البارفة الفيحاء وتنفس إنسانية في ظلها السعداء ويسترجي الأمة وتقتبس النور من شريعة نبيها البيساء. لقد أفاد الشاعر فيما قال: ولد الهدى فالكائنات فيها ولد الهدى فالكائنات فيها حرم الزمان وتبسم الوسلام. أكتفي بهذا الكلمات وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. माशाअल्लाह। अभी जो बच्ची साजिदा बशीर अरबी ज़बान में तकरीर पेश करके गई है, उनकी वालदा साहिबा ने 300 रुपया उनको इनाम दिया है। साजिदा स्टेज पर आए और अपना इनाम ले लो। साजिदा बशीर।